النهارده جايب لك ملخص مباراة الأهلي وإنتر ميامي في كأس العالم 2025. المباراة دي بصراحة كانت في متناول الأهلي جدا. الأهلي لسه بيبدأ المباراة وهوب تريزيجيه رايح انفراد ضيعه. لو قدام أي فرقة عمره ما هيضيعه. بعدها على طول إمام عاشور هيجيله نفس الانفراد وبرضه هيضيعه. كده النتيجة على الواقع 2-0 للأهلي. بصراحة من أكتر الماتشات اللي ممكن جماهير الأهلي تكون زعلت عليها في التاريخ. الشناوي كمان كان عالي الماتش ده قوي. بص كان واثق في نفسه، كان مركز. الاهلي بصراحه عمل ماتش عالي قوي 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 على انتر ميامي، بس سوء الحظ بقى. يعني ادي هدف وهيتحسب اوفسايد. حريف يا وسام. وسام بعد البطوله دي ما قعدش في الاهلي، ولحد الان مش عارفين يعوضوه. اوه، حلوه حلوه وسام مهاجم عالمي. حط يا راجل. حرام حرام بجد، الماتش ده ضاع من الاهلي، حرام. حلوه يا ابني. يا سلام يا تريزيجيه. الواد قصه. اوه، ضربة جزاء. وادي الكاميرا بتاعت الحكم. نحط بقى ضربة الجزاء يا عم تريزيجيه. لا ما نحطهاش يا جماعة. هو كده، هم المصريين كده. لا اله الا الله. حرام عليك يا تريزيجيه، على الارض يا عم وفي زاوية، مش في متناول الحارس كده. نجوم العالم كلهم قاعدين بيتفرجوا عليه. شرف لمصر طبعا، وشرف للنادي الاهلي، وشرف لافريقيا كلها. واللي يقول غير كده غلطان. يا سلام يا وسام. من على خط المرمى يا جدعان. يا تريزيجيه اقف وهات زمايلك يا تريزيجيه. هي مش ظابطه معاك باليمين، هتشوط بالشمال. اسد يا شناوي، والله اسد. اوه، عاش يا شناوي. كان عامل ماتش بصراحه. المعزه ما جابش اخره، بس كان عامل ماتش الاهلي. روح. يا ساتر يا ساتر. حريف حريف يا جدعان. تاريخ كرة القدم بيلعب قدام الأهلي. كان هيبقى ماتش العمر. يبقى الأهلي كسب ريال مدريد وكسب ميسي برضه. حسين الشحات نزل عمل واحدة كده اهو. اوه، يا سلام عليك يا شناوي. حرام الماتش ده بصراحة يضيع من الأهلي. لو وصلت لحد هنا يبقى عجبك المحتوى، ما تنساش تعمل لنا فولو وتصلي على النبي، واستنى الفترة الجاية ملخصات ماتشات كتير مهمة.